السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي السينامون رول. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا تعالوا مع بعض نشوف المقادير. في عندي هون 4 كاسات من الطحين لكامل الاستعمالات. أنا هون استعملت طحين الخبز اللي هو البريد فلاور اللي عندنا في أمريكا. طبعا هذا كتير منيح للمخبوزات. إذا مش متوفر مش مشكلة. في عندي كاسة من الحليب الدافي، نص كاسة من السكر، ثلث كاسة من الزبدة دايبة. في عندي بيضتين درجة حرارة الغرفة، ومعلقة صغيرة من الملح، معلقتين صغار ونص من خميرة الفورية. هذه هي كل المقادير اللي بنحتاجها. تعالوا مع بعض نشوف كيف بدنا نعمل عجينتنا. خليكم معي. في بول هون أنا بدي أحط كاسة حليب دافي، بدي أحط الخميرة، السكر. هلا بدي أخلطهم. هيا بعد ما خلينا العجينة تبعنا 10 دقايق تفاعلت، هلا بدنا نضيف عليها بيضتين درجة حرارة الغرفة، بدنا نضيف عليها الزبدة المذابة والملح. هلا بنخلطهم منيح. هلا بعد ما خلطنا الباقي هاي بدنا نضيف الطحين شوي شوي. بدنا نقلب بالمعلقة. خلص هيك العجينة لملمناها. أخذت معي 3.5 تقريبا، ضاي النص. بدنا نعجنها بس دقيقتين. طبعا أنا هون رشيت طحين عشان ما تلزق معانا. خلص هيك لملمنا عجينتنا، شايفين كيف شكلها. هلا هون في بول أنا دهنتها بزيت، بدي أحطها وأغطيها وأخليها 45 دقيقة لحد ما إيش تضاعف حجمها. بعدين في عندي هون كاسة من السكر البني. طبعا أنا عادة بستعمل السكر الداكن اللي هو الغامق البني، إذا متوفر اعمليه. أنا عندي الكين شوجر. في عندي هون معلقتين كبار ونص من القرفة المطحونة. هلا بدنا نطحنهم نخلطهم. هلا بدي أخلطهم وأحطهم على الجنب. هي بعد ما خمرت العجينة تبعنا بدنا نطلع منها الهواء ونمدها. هلا بدنا نحاول نمدها مستطيل على قد ما نقدر. هلا نمد العجينة، نحاول قد ما نقدر نخليها مستطيل. هلا بعد ما مديناها بدي ادهنها بالزبدة زي ما قلت لكم درجة حرارة المطبخ بايدينا. حاول نغطي العجينة كلها بالزبدة. شايفين كيف مديتها على الأطراف كلها كمان. هلا بنحط عليها من خليط السكر والقرفة منيح. نحاول نغطيها كلها ونحاول هيك نمدها بايدينا. هلا بدنا نلفها رول كبير، ما نشدها، نخليها مرخية هيك لحد ما نسوي رول كبير. أنا في هون هي رتبتها. هلا جبت خيط. الخيط بخلينا نقطعها، بتيجي معانا مقطعة هيك مقطعة منيحة. هون أنا قطعتها 1 إنش. طبعا تقطيع على ذوقكم زي ما بدكم. هون طلع معي 12 قرص. في هون بصينية
دهنتها زبدة وغطيتها بورق الزبدة، وهلا حطيتها بالصينية وخليت في مسافة بينهم. هلا بدي أمدها شوية مش كتير، هيك نبسطها، وبدي أغطيها وخليها 45 دقيقة لحد ما يتضاعف حجمها. هلا بدنا نشوف مع بعض المقادير تاع الفراستينج تاع السينامون تبعنا. بنحتاج هون 1.5 كاسة من السكر الباودر، في عندي هون 4 معالق من الحليب كامل دسم، ربع كوب من الزبدة الطرية اللي هي درجة حرارة المطبخ، وفي عندي نص كوب تقريبا ل3/4 الكوب من جبنة فيلادلفيا، أي جبن كريمي عندك طبعا تكون بدرجة حرارة المطبخ. في عندي هون معلقة صغيرة من الفانيلا السائلة، ونص معلقة صغيرة من الملح. هذه هي كل مقادير الفراستينج تبعنا. تعالوا مع بعض نشوف كيف بدنا نعمل. هلا بنضيف الحليب تبعنا. هلا بنحط 3 معالق، اذا بده بعد ما نحط سكر بنعاود نضيف اكثر. هلا بدنا ننزل السكر تبعنا شوي شوي. اول اشي هيا شفتوا كيف الخليط تبعنا صار؟ هيك بدنا الخليط تبعنا. هلا بنضيف السكر تبعنا شوي شوي. هيا بعد ما خليتهم برا 60 دقيقة هيك لحد ما تضاعف حجمهم. أنا كنت مسخنة الفرن قبل 20 دقيقة على 350 فahrenheit اللي هي 177 سلسيوس. بدي أدخلهم أول 10 دقايق، أدخلهم أخليهم 10 وأطلعهم وأرجيكم شو بدي أعمل فيهم. هي بعد ما طلعتها بعد 10 دقايق من الفرن، بدي أضيف عليها كريمة الخفق. أحط 1.5 معلقة على كل قرص، على كل واحدة أحط عليها 1.5 معلقة. هاي طبعا كريمة الخفق بتعطيها طراوة وتخليها كتير هشة، طبعا اختيارية، إذا مش متوفرة ما مشكلة. هي بعد ما غطيتها كلها هلا بدي أدخلها الفرن ونكمل ستوة تبعتها. بتاخد 20 دقيقة، يعني المجموع 30 دقيقة. طبعا بدك تراقبي الفرن على حسب الفرن تبعك وبرجع لكم. هاي بعد ما طلعتهم من الفرن شايفين كيف تحمر وشهم؟ أخذوا 30 دقيقة. طبعا على حسب الفرن زي ما قلت لكم، بدكم تنتبهوا للشغلة هاي. هلا بدي أخليهم يريحوا من 10 دقايق لربع ساعة، وبعدين أدير عليهم وهم سخنين الفراستينج اللي عملناه مع بعض. هاي الفراستينج اللي عملناه مع بعض. هلا بدنا ندير على كل وحدة بعد ما خليتهم 10 دقايق ريحوا. هلا بدنا ندير عليهم من الفراستينج. طبعا ريحتهم ما اقولكم مش كتير رهيبة. هلا بدي اخليهم 5 دقايق شوي. طبعا نضل معي شوية من الصوص تاع الجبنة، هذا بدي اخليه على الجنب. لما نقطع كل واحدة اللي بده زيادة بحط منها، وبعدين بدي اقطعهم وارجيكم عند التزيين. خليكم معي. وهيهم السينامون تبعنا رول بعد ما جهزوا. هلا بدي اقطع لكم واحدة وارجيكم كيف شكلها. وهي السينامون رول بعد ما جهزت، شايفين كتير طيبة وشهية وريحتها كتير بتشهي. أتمنى تجربوها وتقولوا لي رأيكم. لا تنسوني باللايك وبالاشتراك والشير مع الأصدقاء، وشكرا على مشاهدتكم، وإلى فيديو قادم إن شاء الله.